وعاد الدرجة فيها متر و20. صافي. متر لا وعشرين عنده مزيان. عنده انا عندي دابا قال لك لا بغى يدير متر و40، قال لي باش يعطيها باش المنظر. كتجي مفوجه. فوجه. بركي مريم حدا. بسم الله. قال لك نديروها كاع. لا سهلة، صافي. هيا جبد من الوسط، ولكن كل واحد يجبد الطرف ديالو. لا ها اللهم ارحمني. واحد شوية هنا، شوية شوية. تبارك الله. تبارك الله على الساقي. الله يبارك فيك. ها كبير هذا، احنا بحال السؤال واللي جا ليها ما يكونش نادم. ها احنا بحال السوالم، واللي جا ليها ما يمشيش نادم. ماشيش نادم. اللي بغى يتزوج يتزوج بحال السوالم. دور دور، راه الاشهار عندك. ياك. ها الزردة، ها قول لي ما بقى بعنا كلشي. شحال هذا القياس ديالو؟ زيد صفر، كتاكل شي مزيان. لا هذا غنديرو مسوس هذا. شحال من طوبة درتي؟ دابا بلاتي نشوف. والله على كراسي بربيعه كامل. الزردة ما حبسوهاش عليك صح. دابا الزردة محسوبة عليا وتقول لي ايوا. والحاج كلشي غلا. ايوا شتي راعي كلشي غلا، انا اللي خاصيت. بغيتي نسيبك تيقل السكر تيقل النعناع كلشي. كلا تمام. انا اللي عارف. كنشرب حتى الحلاوة. اريني الماء، اريني الماء. هذا زكريا مسكين تا هو غادي نوقدو بيه. عندك سخون. زمان كان كيشدوا بحال هكا البراد ديال المقراش، اليد ديال المقراش هذا كيقول يطلق. هاي زمن جميل. ها. زيد زيد زيد. زيد شوية باش الصحة شي. تدير. هاك نقول لك راه خصيم. ها شوف هو كيوريني زوين ما شاء الله، خصيم مع راسو هكذا دوز. غتشحر. انا غندير انا. هاي تشحر نعم سيدي. والنعناع ها هو، شو النعناع حرج بحال السواد، شوف. هو هذاك شنو هو؟ هذا البراد الصغير هذا. بلا سكر. بلا سكر هذا. وكاين اللي ما يبغيش النعناع، شكون اللي كلشي. والحاج ثلاث مرات ما تمشي تتصوم. لا لا عطيش درب على الحاج، الله يعطيه الصحة. مرة قلت بحال مصير لي على بحال حال حيد لي الدرسة. كنت حاسس انه ما مرش. قلت ليها لا بغيت نكمل. لا ما يلصقش، لا والله العظيم لا ماشي جاني ناقص، انا ما مهوش لتحت. لا هو مكالي، هاي مكالي الطيرة، هاي هاي كلام كلام شتي. راه ما تمشي تتصوم عند هاي جيب واحد اش هذاك يسوي. المرات اللي كنتسامح. هو دابا كيفاش بحال بحال الحاج تيقول لهم تيجي عندنا شي واحد في الالمان، تيجي عندنا شي واحد في الالمان كيقول لهم شوفوا نقول لكم واحد الحاجة، حنا راه كنديروا هادشي غير ملي كتجيو نتوما، ما كنكونوش نتوما كنديروا العدس واللوبيا. لا لا. ما يخلي ما يدير، راه يبانوا ليه الناس كنديروا العدس حنا راه ما كنديروش هادشي حتى ما كتجيو نتوما، كنديروا لكم هادشي زوين، بقاو تجيو عندنا ديما باش ديروا شي حاجة. لا شوف الحاج اش قلت لهم، دابا ما كاينش اللي كيشرب النعناع، حنا اللي كنشربوا النعناع، غنهز هذا كله وغنخشينا. هي غادي يشرب تهدى. بلاتي جاو عندنا شي ديفان اخرين. كاين نعناع، واش كاين نعناع، واش كاين نعناع؟ موجود موجود. اش كدير؟ لا ان شاء الله غنشرب. اش كدير؟ شحال الخلطة شحال؟ والتزيين خلي النعناع عندنا. 30 لا كاين درهم. نعناع، ما كاينش نعناع، كاين نعناع، كاين نعناع. ما كاينش النعناع. دخلنا صافي، خدينا الغارة، صافي صافي، خلينا نربحوا الوقت صافي. غنشربوا حلوز. لا لا كاين نعناع، شوف كاين. كاين نجيبو نعناع. بلاتي ها شوف هاي واحد اخر ها. الرباط. الراجل مسكين. اجي حبيبي، راه وجهك راه وجهك. دابا عندنا وجهك راه وجهك. بوزنيقه يحقق معك. حنا دابا من بعد ما مشينا عند الناس، نسابنا دينا ليهم، مشينا دينا بنتهم، كانوا معدين بينا بان غادا نجيو بوحدنا، كانوا عارضين علينا انا والحاج، ايوا وبنتهم ما كانوش عارفين جاية لا هي ولا زكريا. ايوا من بعد مني مشينا عندهم، المفاجاة كانت عرفتي قوية قوية عليهم. كنا بصراحة كنا هبطنا، مشيت غير انا واختي طلعنا، كان الحاج معطل، كان في الطوموبيله اخرى، كان معطل باقي ما جاش، وطلعت انا واختي وخلينا الطوموبيله درقناها وطلعنا عندهم. ملي طلعنا عندهم باه سولنا، قال لنا كيفاش جيتوا وكيفاش عرفتوا الدار، وحيت اصلا ما حيت هما تحولوا ما عرفتش انا الدار، ما عارفاش الدار، كيفاش عرفتوا الدار؟ قال لهم حكا راه الحاج راه قال لنا l'adresse. من بعد سمحوا لي على التصوير. ايوا كما قلت لكم، من بعد خرج دار في الدار، دار خرج الزنقة وبدا كيدور في تماكين وما بان لي حتى حاجة، وطلع بحال يشك شي حاجة ما هياش. صافي طلع. مني طلعنا بقينا باركين شوية حتى طلعوا همايا، حلت ليهم اختها الصغيرة حتى هي تفاجات وطلعوا. مني طلعوا كلهم باركين كيسولوا فينا، كيسقسيو فينا انا واختي، ايوا وكيسلموا علينا مساكن. حتى دخلوا، مني دخلوا عرفتي تفاجئوا، بدا الزغاريت والبكا وواحد الفرحة كانت عندهم، اش غنقول لك، كانت زوينة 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 بزاف. وما كناش معولين والله العظيم، ما كناش معولين، ما كنتش معوله غادي غندير لكم هذا الفيديو، والله كنت معوله غادا ندير لكم بان راه غادي نمشي للمغرب وغادا نوريكم المغرب وغندير معكم هكايا ندير معكم الجولة. صافي هادشي اللي كنت معوله. وجات هذه جات مفاجاة بصراحة، مني صورت لي مرت ولدي، ايوا قلت غنكمل لكم عليها. يا الله تبارك الله عليكم. دابا راه حنا غادي نمشيو عند نساب اختي اللي هما والدين ديال الراجل اختي، غادي نمشيو عندهم وغنباتوا معاهم، وان شاء الله باذن الله ان شاء الله نحاول نوريكم تما ديك العروبية ديالهم وغزاله الدكاله ديالهم، فنه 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 صراحة غزاله. دابا نوريها لكم ان شاء الله باذن الله. يلا بقاو معايا حتى نشوفوا معايا النهار كي غادي يدوز غدا ان شاء الله.